إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالاً كثيراً ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها المسلمون، لا خلاف بين العقلاء أن الدنيا دار مصائب وشرور، ليس فيها لذة على الحقيقة إلا وهي ممزوجة بكدر، دار ابتلاء وافتتان وغموم وهموم وامتحان. قال الله جل وعلا: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. وقال ربنا جل وعلا: لقد خلقنا الإنسان في كبد، طبعت على كدر وأنت تريدها صفوا من الأقذاء والأكدار، ومكلف الأيام ضد طباعها متطلبا في الماء جذوة نار. والله سبحانه وتعالى يبتلي عباده، والله سبحانه وتعالى يبتلي عباده بأنواع من الابتلاءات ليختبر إيمانهم، ووعد من صبر بأعظم الثواب. فتتنوع الابتلاءات وتتشكل المحن، فمن الناس من يبتلى بفقد الأحبة، ومن الناس من يبتلى بضيق العيش، ومن الناس من يبتلى بالأمراض، ومن الناس من يبتلى بتراكم الديون وغير ذلك من الابتلاءات الدنيوية. والصابرون هم الفائزون، والصابرون هم الفائزون. والصبر عباد الله هو رأس الإيمان، وهو زينة الإنسان، وهو طريقه إلى الجنان. قال سبحانه وتعالى: وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. وقال سبحانه وتعالى: جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. وقال سبحانه وتعالى: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وقال سبحانه وتعالى: إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. وقال سبحانه وتعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. ولقد ابتلى الله أنبياءه ورسله بأعظم الابتلاءات، ولقد ابتلى الله أنبياءه ورسله بأعظم الابتلاءات، فضربوا أروع الأمثلة في الصبر على قضاء الله وقدره. فهذا أيوب عليه السلام ابتلاه الله جل وعلا بمرض شديد طويل. قال سبحانه وتعالى: إنا وجدناه صابرا. وهذا إسماعيل عليه السلام يقدم للذبح
يرى أبوه عليه السلام في المنام أنه يذبحه، فيقول له: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. فيقول هذا العبد الصابر: يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. وهذا يعقوب عليه السلام ابتلاه الله بفقد يوسف، وهو يقول: فصبر جميل. وهذا يوسف عليه السلام أخذ من أبيه وهو صغير، ورمي في بئر في الصحراء، ثم ابتلي بالسجن، وهو يقول: إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولقد ابتلى الله أنبياءه ورسله بتكذيب أممهم لهم، فكذبوهم وآذوهم واضطهدوهم، فصبروا على ما قدره الله عليهم. قال الله جل وعلا: ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا. ولقد كان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أشد الناس ابتلاءً وأحسنهم صبراً عليه الصلاة والسلام. لقد ابتلي بما لا تحتمله الجبال الراسيات، تتابعت عليه المصائب وتكاثرت عليه النوائب، وهو صابر محتسب عليه الصلاة والسلام، وهو أحب الخلق إلى الله وأكرم الخلق على الله وأقرب الخلق إلى الله. ولد يتيماً عليه الصلاة والسلام، وفوجئ بوفاة أمه وهو صغير، له من العمر 6 سنوات، فلم ينسها قط، والطفل لا ينسى فقد أمه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه، فبكى وأبكى من حوله. وبعد وفاة أمه كفله جده عبد المطلب، ثم فجع بوفاته، ثم كفله عمه أبو طالب الذي كان يدافع عنه ويحميه بقدر الله من الأعداء، ثم فجع بوفاته. ثم ماتت زوجته خديجة رضي الله عنها، التي طالما وقفت بجانبه في الشدائد وواسته في المصائب، وكان لها مال كثير، فكانت رضي الله عنها تواسيه بمالها ونفسها وتعضده في المصائب. وابتلاه الله جل وعلا بفقد أولاده كلهم. كان له 7 من الأولاد، 3 ذكور و4 إناث، فقد بلغ من العمر 63 سنة، وليس له من أولاده إلا فاطمة رضي الله عنها. وكان يتألم لفراقهم ويبكي لموتهم، وكان صابراً على أقدار الله محتسباً لثواب الله سبحانه. يقول أنس بن مالك رضي الله عنه في نبأ وفاة أم كلثوم رضي الله عنها، يقول: شهدنا بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس على القبر، فرأيت عينيه تدمعان، ومات ابنه إبراهيم وهو عنده يراه وهو يجود بنفسه. قال أنس بن مالك رضي الله عنه: دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سيف القين، وهو زوج مرضعة إبراهيم عليه السلام، فكان النبي صلى الله عليه وسلم يذهب إليهم لأن ابنه عندهم. قال أنس رضي الله عنه: دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم ابنه إبراهيم فقبله وشمه، ثم دخلنا عليه بعد ذلك وإبراهيم يجود بنفسه في سكرات الموت، يجود بنفسه، فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان. فقال له عبد الرحمن بن عوف: وأنت يا رسول الله؟ فقال: يا ابن عوف إنها رحمة، يا ابن عوف إنها رحمة. ثم نزلت دموعه مرة أخرى، فقال عليه الصلاة والسلام: إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن، ولا نقول إلا ما يرضي ربنا.
وإنا على فراقك يا إبراهيم لمحزونون. فكان صلى الله عليه وسلم صابراً على أقدار الله محتسباً لثواب الله. اتهمت زوجته بالزنا فساءه ذلك غاية الإساءة، وقد عانى أشد المعاناة في دعوته إلى الله حتى أدميت قدماه وكسرت رباعيته وسال الدم على وجهه الطاهر الشريف، ورمي على وجهه بالحجارة وشج رأسه حتى سقط على الأرض، وأخرج من بلده واضطهده قومه وحاربوه حاولوا قتله مرات ومرات، وأغروا به سفهاءهم وضربوه بالحجارة حتى أدموا رجليه الطاهرتين، واتهموه في عقله وضيقوا عليه وحذروا منه الناس. قال صلى الله عليه وسلم: لقد أخفت في الله وما يخاف أحد، ولقد أوذيت في الله وما يؤذى أحد، ولقد أتت علي 30 ما بين يوم وليلة، وما لي ولبلال طعام يأكله ذو كبد إلا شيء يواريه إبط بلال، إلا طعام قليل يستره بلال تحت إبطه من قلته. وقال جابر رضي الله عنه: مكث رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة 10 سنين يتبع الناس في منازلهم وعن جابر رضي الله عنه قال: مكث رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة 10 سنين يتبع الناس في منازلهم ويتبع الناس في المواسم بمنى، ويقول: من يأويني من ينصرني حتى أبلغ رسالة ربي وله الجنة، فلا يجد أحدا ينصره ولا يجد أحدا يأويه. وكانت قريش تستقبل القبائل والقادمين إلى مكة يستقبلونهم بسب النبي صلى الله عليه وسلم والاستهزاء به حتى لا يقبلوا دعوته. وكان عمه أبو لهب يتبعه ويلاحقه ويسبه ويصرف الناس عنه. وكان صابرا صلى الله عليه وسلم على هذا البلاء العظيم. وصبر صلى الله عليه وسلم على قلة ذات اليد، وعانى من شرف العيش، وكان يجوع جوعا لا يحتمله أحد من الناس، ولا يجد من الطعام ما يملأ به بطنه. قال ابن عباس رضي الله عنهما: كان النبي صلى الله عليه وسلم يبيت الليالي المتتابعة طاويا جائعا، وأهله لا يجدون عشاء. وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يظل اليوم يلتوي ما يجد من الدقل ما يملأ به بطنه، والدقل هو رديء التمر، وكان يربط الحجر على بطنه من شدة الجوع، وكان يخرج من بيته أحيانا لأنه ليس في بيته شيء يأكله الإنسان. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم فإذا هو بأبي بكر وعمر، فقال لهما: ما أخرجكما من بيوتكما هذه الساعة؟ قال: الجوع يا رسول الله. قال: وأنا والذي نفسي بيده لأخرجني الذي أخرجكما. وقالت عائشة رضي الله عنها: إن كنا لننظر إلى الهلال ثم الهلال ثم الهلال 3 أهلة في شهرين، وما أوقد في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. قال عروة: فما كان يعيشكم يا خالة؟ قالت: الأسودان التمر والماء.
فكان صلى الله عليه وسلم صابرا محتسبا لا يتسخط لأقدار الله حتى لقي ربه جل وعلا وهو صابر على أذى الناس، راض بما قدره الله وقضاه، طامع بما أعده الله للصابرين من جزيل الثواب وحسن المآب. إذا لم يكن في رد ما فات حيلة فإن الفتى بالصبر أحرى وأخلق. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا بما فيه من الآيات والعبر والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وخلانه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، لقد كان نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم أعظم الناس بلاءً وأحسنهم صبرا وأعرفهم بربه جل وعلا. ابتلاه الله جل وعلا في جسده فصبر، وكانت تتعاقب عليه الأمراض ويقابلها بالصبر عليه الصلاة والسلام. قال ابن مسعود رضي الله عنه: دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يوعك وعكا شديدا، فمسسته بيدي فقلت: يا رسول الله، إنك توعك وعكا شديدا. فقال: أجل، إني أوعك كما يوعك الرجلان منكم. وسمته اليهود في خيبر، فسرى السم في جسده الشريف، فعانى منه أشد المعاناة، فكان يجد له صداعا وألما شديدا، وهو صابر على ذلك صلى الله عليه وسلم. ومكث وجعه 4 سنوات حتى قطع عرق قلبه فمات صلى الله عليه وسلم. قالت عائشة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في مرضه الذي مات فيه: يا عائشة، ما أزال أجد ألم الطعام الذي أكلت بخيبر، وهو الطعام الذي وضع السم فيه، ما أزال أجد ألم الطعام الذي أكلت بخيبر، فهذا أوان وجدت انقطاع إبهري من ذلك السم. فكان يقض مضجعه الألم وتزوره الحمى بحرارتها، فيتلقاها بالصبر واليقين عليه الصلاة والسلام. ثم اعلموا أيها المسلمون أن مصائب الدنيا رفعة للدرجات. اعلموا أن مصائب الدنيا رفعة للدرجات وتكفير للسيئات. قال صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يصيبه أذى مرض فما سواه إلا حط الله له سيئاته كما تحط الشجرة ورقها. وقال صلى الله عليه وسلم: ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله وما عليه خطيئة. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله ليكتب للعبد الدرجة في الجنة لا يبلغها بعمله، فيسلط عليه البلاء في الدنيا ليرفعه إليها. وقال عليه الصلاة والسلام: لو علم أهل العافية ما لأهل البلاء عند الله لتمنوا أن يقرضوا بالمقاريض. وقال أحد السلف: لولا مصائب الدنيا لوردنا يوم القيامة مفاليس. وقال صلى الله عليه وسلم: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. وقال عليه الصلاة والسلام: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له،
وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. فتسلحوا بالصبر عباد الله، تسلحوا بالصبر على أقدار الله، تسلحوا بالصبر عباد الله، وأبشروا بعظيم الجزاء وجزيل الثواب. قال صلى الله عليه وسلم: ومن يتصبر يصبره الله، وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر. اللهم إنا نسألك شكر نعمتك والصبر على قضائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اقبضنا من هذه الدنيا غير مفتونين ولا ضالين ولا مضلين، وأطل أعمارنا على طاعتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم الطف بأمة محمد أجمعين، اجمع شعثهم ووحد صفهم وقو شوكتهم وردهم إلى دينهم، وارزقهم التمسك بشريعتهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين وبناتنا وبنات المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.